اخدكم مع الكابتن تامر لحاجه ثانيه. قول يا باشا. يوم الاربعاء فجرنا قضيه تسريب 6 لعيبه النادي زد عن طريق نجم زملكاوي كبير، وانت كنت في القطاع من ناشئين الزمالك. خليني اسمعك المقطع وبعد كده اجيب لك الانفراد الثاني اللي هو من داخل الاروقه والاسرار جبنا سر مفاجئ. عشان اسلسل الموضوع لان انا جايبه مخصوص عشان اخد راي الكابتن تامر لانه كان شاهد عيان امام الله، بس اوديه وحضراتكم للتفسير. قلنا يوم الاربعاء قلنا في نجم زملكاوي كبير متهم بتسريب 6 لعيبه زد. كان عضو مجلس اداره ولا؟ مش عايز اتفسر عشان ما نتناولش سمعه الناس. مالناش دعوه لان الزمالك رفض يقول الاسم واحنا نرفض نقول الاسم. تمام. يوم امس الخميس قلنا مفاجاه ان الموضوع ما فيش لا نجم زملكاوي ولا تسريب 6 لعيبه. ده كان اتفاقه مع رئيس النادي شخصيا. طب نسمع الاربع الاول. جاهزين يا استاذ محمد؟ جاهزين بيوم الاربع؟ جاهز؟ اتفضل يا فندم. عطيه يمكن هدفين عالميين في الماتش ده وفوز مستحق لزد 4-0. وهنا بس عايز اخد منكم دقيقتين لان جاءني رد مهم جدا على الكلام اللي اتكلمه الكابتن ابراهيم صلاح بالامس. نشوف الهدف الرابع بس ده علشان بس اتكلمنا النهارده في موضوع مهم الاعلام اتقلب عليه، موضوع الاداره اتخذ قرار بالاعتذار او خلوا هذا النجم، مش عايز اقول اسماء لان مجلس الاداره برضه فضل عدم انه يقول اسماء، انه يعتذر وبالفعل مشى من النادي. في موقف كويس جدا عايز اسال الكابتن ابراهيم صلاح فيه ومحترم لزد بصراحه، بشكر عليه هيثم عبد العظيم وسيف زاهر واحمد عبد الله والناس، ان لما الموضوع وصل للادارتين كان فريق زد محترم جدا واداره نادي زد واعادت العقود ال6 لنادي الزمالك، والزمالك في سريه تامه جدد تعاقد ال6 لعيبه واصبحوا في حضن الزمالك بعد ما تم تسريب ارقامهم وراحوا زد دون ان تعلم الاداره. عندك تفاصيل عن الموضوع ده؟ هو انا نقول اسماء مش هقول اسماء، بس انا عندي يعني تفصيله صغيره في الموضوع ده، ان بمجرد ان اللعيبه دي وقعت مع نادي الزمالك هو خلاص نادي زد ما كانش يقدر يعمل معاهم حاجه. يعني كان هيحصل خناقه ولا خناقه ولا اي حاجه، وهيبقوا من حق نادي الزمالك بدون الرجوع لنادي زد. ماشي، ما هو نادي زد اثر السلامه وقال يا جماعه اذا كنا مبدئنا حد اتفضلوا لورا. لان ده حق الزمالك بصراحه. ايوه اللي انت بتتكلم اللعيب متسجل عندي. ايوه انت بتتكلم في نقطه، هم سبقوا هم مضوا في زد. لا ما هو مضى زد النهارده هو وقع في نادي الزمالك. ايوه ماشي، بس هو خلاص كده. بس خلي بالك ممكن زد يقول لك انا الراجل بتاعي، بس هو ممكن زد بتاعه خلاص ممكن زد ما يوافقش. طبعا هو زد ممكن زد. لا يا كابتن بعد اذنك، هو زد يوافق او ما يوافقش، اللعيب مش موجود اصلا عنده. كابتن هيوافق على ايه بعد اذنك؟ هنا اللعيب يا كابتن ابراهيم بيبقى ماضي الناديين. خلينا بس نسجل حاجه. فيها مشكله لما كابتن ما فيش مشكله، هو موجود ومتسجل في نادي الزمالك. الكابتن نسجل حاجه. الكابتن احمد سليمان لما تواصل مع الناس في زد قالوا له اتفضل ادي ال6 توقيعات ولكم منا كل الاحترام والتقدير. بس ازاي يا كابتن عبد الناصر تقول نجم كبير هو اللي يساعد اللعيبه تمشي من يفضي النادي بتاعه؟ عادي ما زي ما حصل مع خضر. يعني يفضي نادي بتاعه ازاي؟ انا عايز افهم يفضي نادي ازاي؟ يعني انا المفروض اعمل كوادر واعمل لعيبه. اصل النقطه دي حد قالها قدامي. انا عايز اقول لحضرتك حاجه، اللعيبه دي متسجله وبتلعب دوري اوريدي مع الفريق. ماشي بس في خناقه حصلت، نادي زد قال لك مش عايزين نعمل خناقه، اتفضلوا العقود عشان هو مش من حقهم. ماشي ما انا فاهم دي حاجه. على فكره نادي زد اللعيبه نادي الزمالك من حق اللعيبه بس نادي الزمالك من حق اللعيبه، ولكن الامضه بتاعت اللعيبه ده مضى لعيبه. ده اللي كان يوم الاربعاء يا كابتن تامر. اروح معاك للي حصل يوم الخميس لان كانت فيه مفاجاه مهمه تكاد تكون وضحت اللي احنا قلناه يوم الاربعاء ووضحت وصححت حاجات كتير. نشوف اللي حصل مننا واللي قلناه في حلقه الخميس يا استاذ عطيه. اتفضل يا فندم. عطيه يمكن هدفين عالميين في الماتش ده وفوز مستحق لزد 4-0. وهنا بس عايز اخد منكم دقيقتين لان جاءني رد مهم جدا على الكلام اللي اتكلمه الكابتن ابراهيم صلاح بالامس. نشوف الهدف الرابع بس ده علشان بس اتكلمنا النهارده في موضوع مهم الاعلام اتقلب عليه، موضوع ال6 اللي سربهم نجم فريق نادي الزمالك لصالح زد وتم اكتشاف ذلك واجبر على الاعتذار والرحيل. والكابتن ابراهيم صلاح قال تعتبر خلسه وان لا يحق النادي زد انه يعمل كده،
وان نادي زد كان يعلم انهم متعاقدين، واتكلم كلام خطير جدا، وكأن نادي زد ارتكب جريمة. طبعا بعلاقاتنا نحن نتحدث من قبل طرف واحد، قدامكم الخبر اللي قلناه امبارح وتصدر المشهد. الموضوع ده اتسرب للإعلام بعد فوز زد على الزمالك 4-0 2003. وطبعا عرفت الآتي: الرواية التي وصلتنا من نادي الزمالك بشأن ال6 لاعبين اللي تم تسريبهم من نجم زملكاوي كبير رواية كاذبة وعارية تماما من الصحة. وأنا الحمد لله بقول الحق لو على رقبتي. وخدوا المفاجأة: الكابتن حسين لبيب شخصيا وله أن يرد عليا. كابتن حسين لبيب بعد ما استلم تواصل مع الكابتن أحمد سليمان، ثم تواصل شخصيا مع مسؤولي نادي زد وقال لهم محتاجين نادي زد يقف جنبنا ويدعمنا. قالوا له مش هنقدر ندعم بالفلوس ولا بالتبرعات، ولكن ممكن نساعدكم بان احنا ناخد منكم مجموعه من اللاعبين. فالكابتن حسين لبيب شخصيا قال لهم ابعتوا لنا لسته باللي انتوا عايزينه. فبعتوا 6 لاعبين، اسامي ب6 لاعبين بخطاب رسمي. وعلى فكره المفاجاه انه ال6 لعيبه مش كلهم من الناشئين، فيهم ناس من الفريق الاول. ولو حد طلع على عبد الناصر كلامه غلط هطلع لكم الجواب بال6 لعيبه. والزمالك حتى الان لم يرد على زد. ولكن السؤال: لماذا بعد الهزيمه برباعيه تم تسريب الموضوع ده؟ اذا لا في نجم كوره سرب حاجه، ولا عقود اتسرقت، ولا عقود اتسربت، ولا الكلام ده كله. الموضوع ان نادي الزمالك قال عايز قرشين تبرع من نادي زد، قالوا له ما عندناش الكلام ده. فالكابتن حسين قال لهم تساعدونا ازاي؟ قالوا له احنا عايزين منك لعيبه. قال لهم ابعتوا لي الكشف. بعتوا له 3 لعيبه من فوق و3 من تحت، او 4 و2 ناشئين وفرستين. ولم يرد الزمالك حتى الان. يعني كان عشمان الزمالك ياخد قرشين من زد او من عم نجيب ساويرس، ولما الدنيا قفلت راحوا مسربين الموضوع ده. وعلى الزمالك ان يرد على ذلك، لان عيب نتهم الناس بالباطل ونقول كلام غير حقيقي. والروايه دي على مسؤوليتي الشخصيه. ما يقال ان في زد كان عايز يخطف 6 لعيبه بمساعده نجم من الزمالك كاذب ولا اساس له من الصحه، وعيب يحصل. وعيب يحصل، وانا مسؤول عن كل حرف قلته. الماتشات اللي معاك الاهلي يا كابتن دكتور عطيه. كابتن تامر تعليقك: انا جبت الروايه هي 4 وخميس ومحتاج تعليقك. هو ده الكلام المحترم، وهو ده الاعلام المحترم اللي انت بتقوله واللي انت بتقدمه، ان هذا الشأن وهذا الكلام عاري تماما من الصحة، وان يعني المسؤولين في نادي الزمالك يعني من الصعب جدا ان هو يتواطأ يعني كنجم كبير كرئيس قطاع من الكباتن الافاضل اللي هم كانوا موجودين. صعب جدا ان ابن من ابناء نادي الزمالك يتواطأ على لعيبته، يعني على لعيبته لصالح نادي، صح، لصالح نادي. صعبه جدا جدا. هو من السهل ان رئيس نادي يقول له عايزين ايه يا كابتن؟ بعد اذنك، الناس اللي لبست تيشيرت نادي الزمالك احنا واللي يفهموا كويس اللعيبه اللي لعبت. اشرف يعرف الكلام دوت كويس. اللي لبس التيشيرت وعرق في التيشيرت وده بيته وده مكانه، صعب جدا جدا جدا، يعني من رابع المستحيلات ان هو يعمل حاجه زي كده. وكويس ان الامور بتتضح. تمام. ان انت جبت يعني الخبر اليقين ان حصلت مفاوضات رسميه ما بين رئيس نادي الزمالك وما بين الساده الافاضل المسؤولين في زد، والناس طلبت لعيبه من الزمالك قطاع ناشئين وفريق اول يحصل فيه تدعيمات في اطار القصه اللي ماشيه بتاعت يعني الاستثمار الرياضي، ويبقى فيه مدخلات موجوده. جعفر ويوسف واسامه نبيه لبسوا تيشيرت نادي الزمالك وتربوا في لا دي حاجه. لا ده موضوع تاني. ده موضوع تاني. ده موضوع تجديد. كوره انه بص كانه وداهم سرقه. ده يعني حاجه. انت عارف دي بتتعمل ازاي؟ يعني انت عارف دي بيسقطوا قيد. ده موضوع تاني. يعني بيسقطوا قيد. هي يا اما لعيب كويس ما بيتعملوش عقد. لا هو الموضوع ده انتوا عايزين تمرروه مرار الكرام يعني كده. الموقف بتاع الكابتن حسين لبيب ما يمرش مرار الكرام. انما هو طبعا لازم مداخله تليفونيه. طب ماشي، ما هو احنا طلبنا بيان رسمي من الاستاذ حسين لبيب. اتفضل يا كابتن. يا كابتن الكلام اللي حضرتك قلته وانا عارف ان كلامك من مصدر موثوق منه، الكلام ده خطير جدا. ان رئيس نادي الزمالك يطلب اولا مساعده من نادي
انت اقل من نادي الزمالك، نادي الزمالك نادي كبير جدا زيه زي النادي الاهلي، انه يطلب مساعده، وانه يطلب مساعده ويطلب منه لاعبين سواء كان من الفريق الاول او من الناشئين ويتوافق على الكلام ده ويطلع بيان زي ما انت حضرتك بتقول ويقولوا ان فيه رئيس. الزمالك لسه ما ردش. ما ردش ازاي؟ ما حضرتك بتقول ده ايه؟ لا لسه ما ردش على ممكن نعدل بعض بس المفاهيم عشان تبقى واضحه. اخيرا هي مش مساعده، الدعم المادي لاي نادي لا يدخل في اطار المساعده. لا كان طالب مساعده وبيع لاعبين يا باشا، كان طالب مساعده. بيع لاعبين، ما هو اتقال له مش هنساعد ناخد لعيبه، بس كان الموضوع مساعده عشان نسمي الامور بمسمياتها. بس بيع لعيبه لا يدخل في اطار المساعده. اللعيبه جه بعد طلب المساعده. ما هو بيع اللعيبه جه بعد طلب المساعده، يعني لا زد سرق ولا في نجم تواطأ. بس عشان نختم الموضوع دي اهم حاجه. بس يوم الاربعاء كان اختم. في حد بقى عنده اعتراض على اللي انت بتقوله؟ قول لي، بيان. بيان